حمدي العابدي لاعب الشبيبة القيروانيه، اليوم يعني مقابله ممتازة جدا بالنسبة للشبيبه، خاصة حمدي قدم المطلوب في لقاء امام فريق كبير النادي الرياضي الصفاقسي، نتيجة التعادل يعني نتيجة ايجابية. والله الحمد لله، معناها لعبنا ماتش عادي كالماتشات الكل. الماتشات الكل كنا حاضرين، كان الماتش اللي فات ملعب تونس اللي كنا معناها احنا un peu معناها تعبين شوية physiquement. الحمد لله معناها جا ماتش كويس، ماتش عادي كالماتشات الكل. عدينا مباراة يسمى محترمه، معناها مش ال niveau نتاعنا، معناها نتصور الولاد الكل قمنا بواجبنا، مش كان حمدي العابدي. ان شاء الله معناها مرحلة ثانية احسن، ان شاء الله نتوج هذا معناها في الجديات، ان شاء الله نعملوا entame de championnat باش نفرحوا جمهور الشبيبة ان شاء الله. يعني حمدي اسبوع مازال على انطلاق البطولة بين الشبيبة والاولمبي الباجي، كلمة لجماهير شبيبة القيروان. كلمة جمهور القيروان اللي احنا راهو نستناو فيكم معنا، فرحنا برشا كي سمعنا ال championnat بالجمهور، نستناو فيكم الناس الكل معناها، وقت شفتوا معناها مردود اليوم راهو هذاك مش مردود الشبيبة، مازلنا عندنا اكثر ان شاء الله معناها نكملوا نواصلوا في الخدمة الباهيه اللي يقوم بها staff technique كما سي مراد وتجالب، ومعناها الناس الكل باش ما ننسى حد. ان شاء الله باذن الله نتوجوا هذا في البطولة ونعملوا كما قلت لك entame de match باهيه ونوريو الوجه الحقيقي للشبيبه ان شاء الله.